السلام عليكم. سيد مدير البيئة سيد ميلود عامر طاهر مدير البيئة لولاية سكيكدا. تتشرف ولاية سكيكدا باحتضان هذا اليوم الدراسي الذي نظم من طرف مديرية البيئة لولاية سكيكدا بالتنسيق مع المجلس الوطني لحقوق الإنسان والجمعية الوطنية لمحاربة التلوث لحماية البيئة ومحاربة التلوث. تم تنظيم هذا اليوم الدراسي والذي تمحور حول موضوع الزيوت المستعملة ومدى تأثيرها على الثروات الطبيعية. كما يعلم الجميع فإن الزيوت بمختلف أنواعها، زيوت صناعية أو زيوت البيوت، الزيوت الطبيعية، أصبحت تشكل خطرا هاما على البيئة وخاصة خطرا على الثروة المائية. في هذا الإطار نظمنا هذا اليوم الدراسي العلمي والتحسيسي، وذلك أولا التعريف بأنواع الزيوت، وثانيا كيفية معالجة الزيوت ودور حماية البيئة ضد هذا النوع من التلوث وربطه بموضوع حقوق الإنسان، وفي الأخير كيفية معالجة هذه الزيوت وتثمينها على المستوى الاقتصادي. فيما يتعلق بمستوى ولاية سكيكدا، فيما يتعلق بملف الزيوت، فكل المؤسسات الاقتصادية المتواجدة على مستوى ولاية سكيكدا تخضع للرقابة القبلية والبعدية. فيما يتعلق بالرقابة القبلية عن طريق اللجنة الولائية لمراقبة المؤسسات المصنفة، حيث تسهر مديرية البيئة على مراقبة كل المنشآت الصناعية المنتجة الزيوت بمختلف أنواعها. ويوجد أيضا هناك رقابة بعدية وتتعلق بمراقبة كيفية التخلص من هذا النوع من النفايات، حيث كل مؤسسة اقتصادية تخضع لنظام التسريح لزيوتها المستعملة، وأيضا تخضع لنظام التسريح في حالة أنها تقوم بدفع هذه الزيوت المستعملة، دفعها لنفطال أو المؤسسات الاقتصادية المختصة لاسترجاع هذا النوع من الزيوت. نقول بأنه الآن العلاقة بين البيئة وبين حقوق الإنسان علاقة جدلية متشابكة وأساسية، بمعنى أنه كل الأضرار التي تلحق بالبيئة من تلوث إلى آخره، تلوث اللي في الأرض، في الجو، في البحر، هذه سوف تصيب الإنسان مباشرة، تصيب في حقه في الحياة وتصيب في حقه في الصحة والعيش يعني في صحة جيدة. إذن فأي مساس بالبيئة سوف تكون له آثار وخيمة على البشر وعلى حقوقهم. ومن هنا دستورنا كما تعرفون التعديل الأخير يتكلم على أن هناك انشغال كبير بتدهور البيئة، بمعنى فيه مشاكل يعني للبيئة، من بينها مثلا الموضوع اليوم اللي هو كل ما يتعلق بقضية الزيوت. هذه تؤثر، لأنها تؤثر على المياه، تؤثر على الأرض، وتؤثر أيضا على صحة المواطنين، ومن هنا لابد من معالجتها للحفاظ على صحة المواطنين وللحفاظ على الماء الشروب. إذن فدستورنا أيضا في نسخته الجديدة في المادة 64 يجعلها من حقوق الإنسان الحق المواطن في بيئة سليمة نظيفة آمنة. أيضا حتى في البرنامج الرئاسي فيه نقطة مخصصة لقضية البيئة، بأن الدولة سوف تعمل على بناء تنمية يكون أساسها احترام البيئة ومحاربة يعني قوية للتلوث بكامل أشكاله. ثم أنه حتى على المستوى العالمي الآن فيه اتجاه من الأمم المتحدة على ضرورة أن الدول يجب أن تقوم في التزاماتها من أجل الحفاظ